دي ترمبة الزيت، دي بتتغير لو الدنيا خربانه خالص. هو بيجي يعمل لك ازاي؟ يقول لك يا حاج احنا عاوزين ترمبه. طب ليه عاوز ترمبه يا حاج؟ ليه عاوز ترمبه؟ الجلبه دي بايظه، والشمبر مش حلو. بعمل بس حاجه واكلمك، والشمبر مش حلو. طب اولا الشنابر دي بتيجي مع طقم الاصلاح، طقم الشنابر. الجلبه دي بيتعمل لها جلبه عند الخراط. شايف الصفرة دي بتتعمل عند الخراط. شايف انت دي كله كده بتتفك. شايف الزور ده كله بيتعمل. ايه يا عم ابو وحيد انت والله العظيم اللي انت شايفه ده كله بيتعمل. بتتكلف كام؟ تخش في 1500 جنيه بدل ما تغرم ترومبه 6 7000 جنيه. هي الترومبه دي بتتغير انا معاك، بس لو هنا قلنا دي مكسوره مثلا، لو هي ما فيهاش الرجا. لكن 80% من الناس اللي بتجيلي انا ببعتها تصلحها. بس الصنايعي مفيش امان. هتيجي تقول لي طب ونعمل ايه؟ اقول لك انا تعمل ايه. قبل ما تودي عربيتك لصنايعي اسال عليه الاول. اسال عليه ازاي؟ نزل اسمه على الجروب. يا جدعان انا رايح عند ابو حاج ابو وحيد مثلا، انا مش بتاع فتاير، بديك مثل يعني. ايه رايكم يا جماعه؟ اروح اصلح عنده ولا ايه الدنيا؟ ولا الراجل ده مش تمام؟ لا يا باشا، هيخش على الجروب بقى يقول لك لا روح، ده راجل 10 على 10. وواحد تاني يقول لك ايه؟ لا اوعى تروح، ده يعمل لك البحر طحينه ودبيب يدب زربوه ويلبسك في الحيط. يبقى انت ما تاخدش وتروح على عماء بتوع الفتايس الا من رحم ربي. الا من رحم ربي. اول ما تروح له 20000 جنيه 20 يا ابو انا فكيت حاجه. اداني 20000 جنيه انا كرمك. اول ما الصنايعي يقول لك كده ولسه ما فكش الفتيس ما تعملش حاجه عنده. ماشي؟ ما تعملش حاجه عنده. ده بالنسبه للفتيس الواير ومشاكل الفتيس الواير. واي حد عنده مشكله في الفتيس الواير او الكهرباء يكلمني.